السلام عليكم البنات. اليوم غادي نوجد معكم كيكة ديال الفواكه. كيف ما كتشوفوا معايا البنات، خدينا جوج بيضات، خدينا كاس ديال السنيده ديال العنبه البنات، كنطربوه. من بعد هنا ضفت كاس ديال الزيت حتى هو كنطربوه مزيان البنات. من بعد هنا زدت شوية ديال الملحة، قبيصه ديال الملحة ما بين الاصابع البنات. هنا ياغورت طبيعي، هنايا خدات ليا كاس ديال الدقيق، مازال غادي نزيد الدقيق البنات، تقريبا خدات ليا جوج كيسان ديال الدقيق. هنايا غادي نضيف معلقه ديال الخل صغيرة. كيف ما كتشوفوا معايا بقيت كنزيد الدقيق، درت الخمارات وزدت الدقيق البنات. هنا غنضيف جوج خمارات البنات. انا كل حاجة كنطربها بوحديتها، راه كتجي غزاله البنات وكتجي هشيشه ورطبه، غير جربوها ما غاديش تندموا عليها البنات. ولكن طربوا كل حاجة بوحديتها عافاكم، كل حاجة طربوها بوحديتها. هنايا درت القشور ديال الحامض صافي. هنا ما بقاش كنستعمل يعني الطراب الكهربائي، كنخدم غير بالمعلقه ولا الفورشيط صافي. هنا كنضيف الفواكه الفريز والبلوبيري، جربوها البنات راه كتجي غزاله. هنا كنكون داهنه ال moule ديالي بشوية الزبدة والدقيق، وكندخلها الفران على 120 درجه البنات حتى كطيب من التحت، وكنشعل عليها الفوق. جربوها البنات راه كتجي غزاله.